لا فامي، سافا كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنصيبوا مع بعضياتنا هاد الحامل ديال الحاسوب، ولكن قبل ما نبداو كنتمنى من الناس اللي مازال ما داروا ابوني يديروها دابا ويفعلوا الجرس باش يوصلهم كل جديد. غنحتاجو 8 طراف ديال الكرتون ديال 18 على 25 سنتيمتر و4 كبار ديال 40 على 25 سنتيمتر. باش غنصيبو هذيك البلاصه منين نشدو غادي نديرو واحد المثلث الوسط ديال الكرتون الصغير ديال 18 سنتيمتر على 25. غنعبرو 3 سنتيمتر من كل جهه وغنقطعو مثلث من الوسط. دابا غناخدو كل 4 غنلصقوهم مع بعضياتهم. غناخدو الكولا البيضاء وغنلصقو بها. دابا من بعد ما لصقنا كاع الطراف ديال الكرتون غناخدو كرتون بحال هكا العرض ديالو 1.5 سنتيمتر وغنديروهم في الجناب ديال الكرتون باش ما يبقاش يبان لينا داك الكرتون بحال هكاك. وديما غنبقاو نلصقو بالكولا البيضاء. وغناخدو سكوتش وغنلصقو الجناب كاملين بحال هكا.
دابا غناخدو اي نوع ديال الورق وغنغلفو به. انا غناخد هذا غنغلفو به السيبور ديالنا كامل. ومن بعد ما غلفنا السيبور كامل، دابا غناخدو هاد البزاكرات الصغار. عندنا 4، جوج غنديرهم في هاد الجهه وجوج في هاد الجهه. خديتهم تقريبا ب6 دراهم هما والفيسات ديالهم. الفيس عندنا فيه 1.3 سنتيمتر اللي غنديرو في هذاك السيبور اللي عندنا حنايا ليبيسور ديالو 1.5 سنتيمتر باش ما يخرجش لينا الفوق. كما كتشوفوا معايا خلينا واحد شويه في الجناب ديال السيبور تما فين غادي، هنا فين غادي يلصقوا غير يلصقوا هذوك الرجيلات فين غادي يبقاو يتناو. بعد ما كملنا دابا غنصبغوا هاد السيبور ديالنا. انا غنصبغو بالبيض، غادي نديرو ليه 2 طبقات ديال البيض باش يبان البيض مزيان.
ودابا من بعد ما كملنا الصباغه ديال جوج طبقات، كتشوفوا كيف ولا الابيض ناصح. غناخد هاد المنادل اللي خديتهم من ايكيا، كيكون فيهم 3 طبقات، غنحلوهم وغناخدو الطبقه الفوقانيه كاع هي اللي غادي نغلفو بها هاد السيبور ديالنا. انا هنا خديت الكولا البيضاء وخففتها بشويه تاع الماء، هي اللي غنلصقوا بها هاد المنديل. نقطع واحد الوريدات من هذاك المنديل باش نزوق بيهم هذوك الرجيلات. وديما بالكولا البيضاء مخفى بالماء غنعاود فوق من السيبور بحال الفيرني. وها هو السيبور ديالنا موجود. كنتمنى يكون الفيديو ديال اليوم نال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى من الناس اللي مازال ما داروا ابوني يديروها دابا ويفعلوا الجرس باش يوصلهم كل جديد. وكنشكر الناس القدام اللي كيدعموني بالجيمات ديالهم وبالتعاليق ديالهم الزوينين اللي الصراحه كيعجبني الحال فاش كنقراهم، فشكرا لكم بزاف بزاف. ودابا تشاو تشاو لا فامي.